هل تصدق أن هذه اللوحة تقدر ترسمها بنفسك؟ في هذا الدرس سترى كل خطوة بالتفصيل، من أول ضربة فرشاة إلى آخر لمسة بدون اختصار. إذا شاهد الفيديو حتى النهاية. سأشارك معك أسرار في رسم الأشجار وبعض الأخطاء التي يقع فيها معظم المبتدئين وكيف تتجنبها. فهيا نبدأ. مرحبا بكم أحبابي في درس جديد من دروس رسم المناظر الطبيعية الواقعية. تعلم رسم الغابة الواقعية باحتراف. في البداية اللون الأزرق الخفيف، دمجت بالمركز اللوني وصباغة الكاوتشو البيضاء الأزرق والأبيض وعطيتها الدرجة. شوفوا التوزيع ديال لون السماء، لون خفيف. غنحاول نبعترو في السماء ونزيد نضيف الملون الأزرق في زوايا باش تبان طبقات اللون مختلفة، لأن هذا اللون غيكون خلفية وسماء. غنحتفظ باللون الأزرق وغادي ندير واحد الإطار غنملأ فيه اللوحة كلها باللون الأسود والأصفر والأخضر، وغادي نتلاحظوا كيفاش غيتبنى لون عمق هاد الغابة بكل سهولة. هنا في الجوانب اللي غتكون فيها الإضاءة غنحاول نخفف اللون بإضافة الأصفر مع الأخضر. هنا اللون الأسود والأخضر على الجوانب، ولاحظوا معايا كيفاش غندير هاد اللون على سائر اللوحة، غتبقى تبان لي الخلفية ديال السماء فقط. الرسم ونهيئ لون العمق في المنظر ككل باش تسهل عليا العملية ديال التوزيع ديال الوان الضوء. وغادي نحاول في هاد التوزيعة ديال اللون ندير تقريبا 4 الوان، اللون الاسود والاصفر والازرق والاخضر، نلعب بهم كطبقات في جميع النواحي. وشوفوا هنا كيفاش كندير اللون الاصفر اوكر مع الاسود بطبيعة الحال، وكنخففو باش يبان في هاد الزاوية بانه لون ضوء، لان الغابة غتكون كلها مظلمة وهاد الجوانب اللي خارج منهم الإضاءة غتكون مضيئة. لذلك دائما غنبدا بناء اللون منذ البداية. ولاحظوا حتى هاد الجانب على الجهة اليمنى الفوق غادي نخلي خلفية ديال السماء بضربات من أوراق الأشجار، وغنحاول ندخل ضربات أوراق الأشجار ونبعثرها وما نوحدش اللون. يعني ضروري نخلي كيف ما شفتوا نخلي واحد الجزء من الخلفية باين، ونمشي باللون بعد تخفيفه باللون الأصفر والأخضر، وهكذا كل زاوية من الزوايا ديال اللوحة غادي نحاول ندير فيها نوع من اللون مع الحفاظ على نفس التركيبة، الأسود والأصفر والأزرق والأخضر. وهنا في هاد الزوايا كنضيف مثلا لونين أو لون على كل زاوية. مثلا على هاد الزاوية الآن كنضيف اللون الأسود والأخضر فقط. لتحت غنحاول نضيف اللون الأصفر والأخضر والأسود، وفي الجوانب غنضيف اللون الأزرق والأسود، وهكذا. ولاحظوا كيفاش كيبان اللون مختلف رغم أنه تركيبة واحدة. وهذا اللي كيبين لي الانعكاسات الضوئية منذ البداية، لأنني خاصني نبني لون ظل غيكون مستعد لاستقبال ألوان الإضاءة. نفس الطريقة الفوق على الجهة اليمنى خليت واحد الجزء من الخلفية ديال السماء، وغتلاحظوا كيفاش بانت هاد العملية ديال التوزيع سهلة وبسيطة. وشوفوا وضعية اللون الأصفر أوكر، لأن بتوزيع هاد اللون اتضح لي بأن المساحة ديال هاد اللون هنا كتبان كأنها أشجار بعيدة ومضيئة. الآن غادي ندخل في التفاصيل في مقدمة الصورة، ونبدا نوزع الاماكن ديال الاضاءه باللون الاصفر والاسود، والاماكن اللي فيهم الظل باللون الاسود والاحمر او الاخضر، وهكذا. لان هنا كاين تعدد لوني رغم انه لون ظل قوي. بطبيعه الحال هذه راه غابه، يعني اللون الاخضر غيكون فيها باين وواضح، الا ان هذا لون عمق وظل خاصني نهيئه منذ البدايه. لاحظوا هنا اللون البني يعني لونين الأسود والأحمر غنوزعو كذلك في هذه المساحات، لأن حتى هو له تأثير في هذه المساحة.
وغتلاحظوا كيفاش غيتهيئ اللون ديال مقدمة الصورة بهاد التركيبات اللونية. والأخطاء اللي كيوقعوا فيها بعض المبتدئين في توزيع لون الظل هو أنه ما كيحافظوش على نسبة اللون ديال الظل، إما كيديروا لون موحد فيه لونين أو كيديروا ألوان مشتتة. لذلك في هاد الفيديو غادي نحاول نبين لكم بعض التقنيات السهلة البسيطة اللي غتعلمكم كيفاش توزعوا لون الظل. شوفوا هنا المساحات اللي فيها الإضاءة كنحاول نحتفظ عليها. هنا في المساحة اللي فيها الإضاءة هاد الزوايا درت الأصفر والبني والأسود مع قليل من الأخضر، وكتلاحظوا بأن اللون تبدل بالمقارنة مع البداية اللي بديت فيها. هنا بان اللون شيئا ما مضيء لأن هذه غتكون طريق مسلوكة إلى آخر المنظر اللي هو الخلفية لون السماء، والجوانب غادي نحاول نعطيها عمق باللون الأسود والأخضر. ولاحظوا معايا الآن يعني التركيبة اللونية اللي كاينة في لون الظل، ألوان يعني من نفس التركيبة ولكن بدرجات مختلفة. ولاحظوا معايا لون الخلفية اللي هو اللون الأزرق ديال السماء، وكيفاش درت الأبعاد ديال الغابة بطريقة سهلة وبسيطة. اللون عممته على اللوحة كلها، تركت مجال غير للون الأزرق باش يبان خلفية وتبان ألوان السماء، وفي نفس الوقت درت أشجار في الجوانب وأوراق في الجوانب باش تبان راها غابة ومدخل وباب وطريق في مقدمة الصورة. نستمر في توزيع الألوان الأولى. الآن غندير اللون الأخضر والأسود باش نعطي للتركيبة اللونية اللي كاينة في المنظر واحد الإضاءة خفيفة خارجة من الظل اللي فيها اللون الأخضر والأزرق والأصفر. المهم تنويع الألوان على حسب الإضاءة والانعكاسات الضوئية بخفة بطبيعة الحال. وهذه كلها أوراق غتبان كأنها في لون العمق، داخلة في لون العمق. الإضاءة الكاملة باقي ما درتهاش في المنظر، غنهي بها الشكل ديال المنظر. هذا كله لون فراش ولون عمق اللي غنبني عليه من بعد ألوان أخرى غتدخل في تركيبة ديال ألوان الإضاءة والتفاصيل. ولاحظوا حتى الآن ما كاينش تخطيط تماما بالألوان، يعني صنعت واحد المنظر ديال عمق غابة اللي غنبني عليها من بعد التفاصيل الأخرى. الآن اللون الأصفر غنديرو بجوانب الجهة اللي فيها الإضاءة وفي مقتبل خط الأفق، إلى اعتبرنا بأن الخلفية ديال السماء هي خط الأفق في حدود انتهاء اللون ديال الأشجار كلها خط الأفق. نحاول ندير اللون الأصفر أوكر. ولاحظوا اللون وطريقة توزيعه، غنوزع أشجار أو أوراق أشجار على الجوانب باش تبان كأنها مدخل ديال غابة. نحاول ندير اللون الأصفر في الجوانب مع وجود اللون الأخضر في جوانب أخرى. الجوانب اللي فيها ظل قوي وفيها اللون مظلم غندير فيها اللون الأخضر. غندخل باللون الأخضر غامق داخل الغابة في طريق الغابة باش نبين بأن هناك عمق ديال حشائش ومروج وسط الغابة. ولاحظوا دائما اللون ركيبا غامق، وهذه تهيئة ديال ألوان الظل كما قلت وألوان عمق اللي غنبني عليها من بعد كل التفاصيل. نحاول نستمر في توزيع اللون الأخضر والأصفر أوكر والأزرق، غندمجو مع الأخضر باش يبان كأنه أخضر يعني في لون غامق. ثم بعد الألوان الأخرى البنفسجي والأبيض والأصفر على الجوانب، تنوع الأشجار وألوان الأشجار على هذه الجهة لجهة خط الأفق بالضبط. ولاحظتوا معايا منذ البداية كيفاش بنيت اللون الأصلي اللي هو الأسود والأخضر والأصفر والأزرق. كيف ما قلت بنيت عليه يعني بعض التركيبات اللونية المختلفة على نفس التركيبة تقريبا، غير كنزيد الأزرق والأصفر أو الأخضر من هنا وهناك في كل جهة وفي كل زاوية كنقوي لون. واللون الأسود راه حاضر باعتباره لون الظل في التركيبة ككل. لاحظوا الآن كنزيد في إضاءة اللون الأخضر والأصفر مرة
بفرشاة عريضة باش نبين بأن هناك أوراق جاية غنهيئ لها ألوان الإضاءة. ولاحظوا معايا حتى الآن راه بان الشكل ديال الغابة وديال عمق الغابة. الآن غنبدا نبني أو نرسم في جذوع ديال الأشجار، جذوع ديال الأشجار اللي هي اللي غتبين لي الأبعاد والشكل العام ديال هاد الغابة. اللون الأسود والأحمر أي البني، قويت اللون الأسود باش ندير الجذع الأول على الجهة اليمنى. شوفوا الوضعية ديال الجذع والحجم ديالو والشكل ديالو فين حطيته بالضبط، ونقطة الانطلاقة ونقطة النهاية، نهاية الجذع الفوق أعلى اللوحة. وحاولت نديرو لتحت يعني في مدخل أو في مقدمة الصورة باش تبان كأنها طريق ويبان مدخل الغابة. ولاحظوا طريقة التوزيع ديال اللون، دخلت فيه اللون الأحمر، ما قويتش اللون الأحمر، بالتالي أعطيته لون قوي اللي هو اللون الأسود باش يبان لون عمق ولون ظل بامتياز. ندير الشجرة الثانية أو الجذع الثاني، وشوفوا درجة الميلان ديال الجذع والوضعية ديال الجذع. دائما نحترم الأبعاد في المناظر الطبيعية، وهذه الطريقة باش وضعت الجذوع راه هي المناسبة باش نبين الشكل كأنه واقعي. وهنا ملاحظة أخرى أنني استعملت الألوان الكلاسيكية، ما كترتش من الألوان بقوة، ألوان كلاسيكية بامتياز، الألوان الجذابة الرائعة. شوفوا الجذع كيفاش حاولت نميلو على الجهة اليسرى، وعطيته الموازاة مع الجذع الأول. اللون اللي كنلون به ماشي أسود قوي وفي نفس الوقت راه ماشي أحمر، باش يبان بين وينتمي للألوان اللي درتها في الغابة. لاحظوا يعني الانسجام القوي ما بين لون جذع ظل الجذع مع الألوان ديال الغابة. هنا بمجرد ما وضعت هذه الجذوع بانت الغابة وأبعاد الغابة وكيفاش يكونوا الأشجار في الغابة والأبعاد في الغابة. كذلك بموازاة مع هاد جوج جذوع غندير جذعين متوازيين بنفس الحجم تقريبا وبنفس اللون، لأن هاد المسافة اللي كتربط بيناتهم راه عندها تقريبا نفس الإضاءة وكيتشاركوا في ألوان الظل، كلهم في درجة ألوان الظل. ما خصنيش نقوي اللون ديال الظل وما خصنيش في نفس الوقت يعني نخففه، تبان نفس الدرجة. لاحظوا الجذوع وتوزيع الجذوع بطريقة عشوائية تقريبا، لأن هاد الزاوية خاص يبانوا الجذوع متشابكة كأن الأشجار قريبة وكأن المنظر اللي بنيته في الأول خلفية. لذلك دائما نحترم هاد الأبعاد في المناظر الطبيعية. الآن بقى لي شيء أنني خصني نغمق المساحات اللي غامقة وراء هاد الجذوع. غنضيف اللون البني مع الأخضر، يعني الأسود والأحمر ومعاهم الأخضر باش نبين عمق في هاد الغابة. وندير كذلك الجذوع غامقة على الجوانب ديال الغابة وتبان كأنها يعني مساحات مظلمة وراء الجذوع. لاحظوا دائما بنفس الفرشاة اللي هي فرشاة الأنجلو. ونحاول نذكركم بالأخطاء اللي ممكن يرتكبوها المبتدئين، اللي هي توزيع لون واحد للون الظل. وهذه المسألة ما كتعطيناش درجات الألوان ديال الإضاءة في المناظر الطبيعية ودقة الدرجات، لأن بمجرد ما نوزع لون بدرجة واحدة ما كنحترمش المساحات اللي فيها الدرجات الخفيفة في ألوان الظل، لأنني كنهيئ المنظر منذ البداية كما قلت في حلقات سابقة أن المنظر كيتهيئ منذ ألوان الظل. مني كنبدا نستعمل في ألوان الظل كنعطي للألوان درجاتها. وانتم كتلاحظوا هنا يعني الألوان اللي غامقة هنا كنفتح فيها شي يعني زوايا، كأن الظل هنا ديال الجذوع درتو بلون بني خفيف، ضفت فيه اللون الأحمر والبرتقالي لأن هذه المساحة كلها غادي تكون فيها شيء من الضوء. وغمقت يعني مساحات ديال الجذوع لأنها عمق وظل قوي غيبقى دائما محافظ على نسبة اللون فيه.
المساحات هنا اللي كتشوفوا بالاخضر والبني كذلك غتكون غامقه شيئا ما، ولكن بهذه الدرجه. المساحات اللي غنخليها فارغه فيها اللون الاصفر والاخضر تما غتكون مساحات ديال الضوء، غندير فيها الضوء وكيكون منعكس فيها الضوء، وبهكذا نكون هيئت المنظر منذ البدايه. ما نديرش لون واحد كأن الجزء كله مظلم ونبدا نخرج بإضاءة، وهذا خطأ كبير كيرتكبوه يعني عديد من المبتدئين. لذلك نحترموا درجات الألوان منذ تأسيس ألوان الظل. هذه قاعدة حاولوا ما أمكن تاخذوها في رسومات المناظر الطبيعية. لاحظوا مقدمة الصورة كيفاش هيئت الآن ونشأت ألوان ضوء وألوان ظل. غادي نزيد بعض الضربات باش نعطي للون الأخضر النسبة ديالو كجرات بفرشاة الأنجلو. لاحظوا عملية توزيع اللون بخفة، كندير اللون الأخضر وكنحاول نوزعه كأنه مروج خضراء هنا في هاد الزوايا، وندخلهم حتى في لون الظل باش يبان لي انعكاس الضوئي في المساحات اللي فيها الظل. لأنني سبق لي وقلت في حلقات سابقة بأن حتى النسبة ديال الظل ممكن نلقاو فيها الضوء أو الانعكاس الضوئي، ولكن بنسبة أقل من الزاوية اللي فيها الضوء. ندير جذوع صغيرة بجانب هذه الجذوع الكبيرة، وندير جذوع كخلفيات يكونوا بعاد شيئا ما. الجذع دائما نديرو بدرجة لونية واحدة لأن هذه المساحة كلها مظلمة. ولاحظوا معايا الأحجام ديال الجذوع لا من ناحية الطول ولا من ناحية العرض بالنسبة لكل وضعية ديال الجذع، لأن مني كنكون نتناول شي حجم ديال شي عنصر في المنظر الطبيعي لا بد من الملاحظة باش تراعيو هذه المسائل. لأن بغض النظر على اختيار اللون وتوظيفه بطريقة صحيحة، كذلك اختيار البعد، اختيار الشكل المناسب والحجم حتى هو عنده تأثير في واقعية المناظر الطبيعية. غنزيد نضيف اللون الأخضر والبني طبيعة الحال باللون الجذع، بلون الجذوع مع اللون الأخضر. شوفوا هذه الدرجة كذلك غادي تساعدنا في إعطاء لون عمق دقيق. الآن غادي نبدأ ندخل في تفاصيل الإضاءة، يعني ابتداء بإضافة اللون الأبيض على الأصفر ونوضعه كيف ما قلت على مستوى خط الأفق باش ندير أوراق منسادلة على الجذوع وكتبان في الخلفية ديال هذا المنظر، وتعطي إضاءة بشكل واضح وتعطيني حتى إضافة للمنظر الطبيعي باش تبان لي الأبعاد الأخرى، وبانت لكم واتضحت لكم المعالم ديال الغابة بألوان الظل فقط. من بعد غادي تبداو تشوفوا العناصر كيفاش غنبدا نبني فيها بألوان الظل وبطريقة سهلة جدا. الآن اللون الأخضر غادي نحاول نعمم المساحات اللي خاصة اللون الأخضر وغامقة بشكل كبير. ولاحظوا تأثير الألوان الأولى اللي وضعنا مني درنا لون الظل وتبعنا الألوان الخضراء الغامقة. شوفوا التأثير ديالها الآن مني نشف اللون، ولاحظوا كيفاش بان العمق ديال الغابة. الآن غادي نضيف لون أخضر آخر أخف من اللون اللي درت في الأول باش نعطي مرة أخرى إضاءة ويظهر ذاك اللون ديال العمق الأول. تبدأ تبان التدرجات اللونية بهذه الدرجة ديال اللون الأخضر، والانسجام اللي كتشوفوا ما بين اللون الأخضر والأصفر ولون العمق ديال الظل اللي هو الأسود والأحمر. نحاول بعد الكتل ديال الصباغة ما نشفاتش، نحاول نوزعها باش تنشف ليا بسرعة. هاد العملية ضروري خصني نكون منتبه لها، لأن اللون من كينشف كيعطيني الشكل الحقيقي، مجرد ما ينشف كيبان لك اللون الحقيقي. غادي نوزع اللون الأحمر والأصفر على الأشجار باش ندير لون الإضاءة الأول، لون الأصفر والأحمر كأنه لون بني. لاحظوا الأحمر مختلف، لون القرمزي تقريبا مع البني. نعطي إضاءات من الجوانب ديال الجذوع، ولاحظوا هاد الدرجة اللي غنبني عليها ألوان الضوء، نخلي دائما نسبة ديال لون الظل. وهذه هي القاعدة اللي اتفقنا عليها منذ حلقات قديمة، لأن كل جزء من
الوان الظل كيساهم بشكل كبير في اظهار الاضاءه، وفي نفس الوقت كل جزء من لون الضوء كيساهم بشكل كبير في اظهار الظل. ولذلك ما بين الظل والضوء هناك يعني صداقه ومحبه وارتباط وثيق في رسم المناظر الطبيعيه الواقعيه. نحاول ندير لون الاحمر نوزعه بشكل ديال حشائش وسنابل بفرشاة المروحة. لاحظوا الضربات، نحاول نضرب بضربات وبخطوط عمودية باش نهيئ لألوان قادمة. الدرجة الثانية للون الإضاءة البنفسجي والأبيض مع شيء من الأصفر. ولاحظوا الجرات ديال فرشاة المروحة، ضروري ندير ألوان هنا كتناسب الجذوع ديال هاد الأشكال ديال الأشجار. الأصفر والأبيض اللي غيكون هو لون الإضاءة الأخير اللي غيزين ليا هاد الأشجار وغيبين الشكل ديالها الحقيقي لحاف أو غطاء الأشجار بإضاءة قوية، اللون الأبيض والأصفر. ولاحظوا عملية جر بالفرشاة ديال المروحة كيفاش غتعطيني الموتيف في هاد الأشجار، تبين لي الشكل ديال لحاف الأشجار الرائعة اللي غتزين ليا هاد الغابة بضربات خفيفة من الجوانب. وشوفوا العملية ديال الجر بالفرشاة وكيفاش كنمسك الفرشاة باش نحقق هاد الموتيف. لاحظوا كنحاول دائما نجر بجرات خفيفة على الجهة اليسرى باش نعطي الإضاءة لهاد الجذوع بشكل رائع ومنسجم. وغتلاحظوا معايا بأن الجذوع لا زالت لم تنشف، يعني باقي لها واحد النسبة ديال اللون ما بانش لون غامق. مني غتنشف غتبان لكم الاشجار كانها يعني واقعيه. على الجهه اليسرى كذلك غنخفف اللون باضافه الاصفر اوكر باش تبان واحد الانعكاس ديال الاضاءه على جانب الاشجار. كذلك الاشجار اللي في الخلفيه نعطيها هذا اللون ثم نزيد لون اخر ديال الاضاءه باش تبان مناسبه وموازيه للاشجار الاخرى. ولاحظوا ضربات خفيفة رائعة. شوفوا معايا الآن الأشجار اللي في الخلفية والعمق ديال الغابة كيفاش بان بهاد الضربات. الآن غادي نبدأ نعطي الإضاءة للجوانب اللي فيها اللون الأخضر. كاينين لسعات ضوئية باللون الأصفر والأبيض خاصة تبان في الغابة باش تبان المعالم ديال الغابة، نتوءات وتبان الطريق وتبان بعض تضاريس في الغابة. ضربات فرشاة الأنجولو اللي كتساعدني بشكل كبير. مقدمة الصورة نحاول ندير إضاءة هنا برسم بعض الحشائش والسنابل بهذا اللون وبنفس اللون كيف ما كتشوفوا. ودائما هذا اللون كيدخل باش يعطي واحد الإضاءة قوية وكيشعل المنظر وبين تضاريس ديال هاد الغابة. لاحظوا لون أصفر بطبيعة الحال وأبيض مع أخضر خفيف. ثم نمشي آخر الصورة باش نرسم طريق هنا تبان كأنها تضاريس ومسالك فيها طرق. ولاحظوا بضربات خفيفة لأنني قلت بأن هذا المنظر سهل جدا ممكن لأحبابي المبتدئين بعد تتبع المراحل بطبيعة الحال مرحلة بمرحلة ما تفوتوا حتى خطوة. وننصحكم باش تكرروا مشاهدة الفيديو لأن تكرار المشاهدة كيبين كثير من الأسرار والتقنيات. لاحظوا هذه العملية ديال توزيع الإضاءة مرة أخرى وتغيير اللون بإضافة الأبيض باش نعطي إضاءة أحيانا قوية في شي جهات. بينت بأن الغابة لها مسالك ولها طرق وبانت الأشكال ديال الأشجار اللي في الغابة وبانت المقدمة ومؤخرة هذا المنظر الطبيعي بضربات خفيفة وسهلة. وبالنسبة للألوان حتى هي يعني ماشي هناك ألوان كثيرة، ألوان يعني توفي بالغرض. غندير اللون الأصفر باش نبين أوراق ديال الأشجار على جوانب هذه الغابة على امتداد الغابة من الجهة اليمنى. ونحافظ دائما على اللون العمقي. إلا لاحظتوا معايا اللون الأخضر واللون الأسود داخل الغابة كيفاش كيبان كنعطي الإضاءة للجوانب اللي منعكس عليهم الإضاءة فقط.
نعاود نضيف اللون الاصفر والابيض من الجوانب، كذلك ندير ضربات ديال اللون الاصفر في مقدمة الصورة باش نبين بعض الزوايا بانها مضيئة ومنعكس عليها الضوء. لاحظوا بفرشاة الانجلو مرة اخرى حاول ندير اوراق ديال الاشجار من سادلة على الجوانب ديال كل شجرة، ونستمر في توزيع اللون الاخضر والاصفر على الجوانب باش نبين انعكاسات ضوئية هناك. لاحظوا كيفاش اتضح ليا الان هذا الشكل وهذا المنظر الرائع. بقى لي بعض الانعكاسات الضوئية الخفيفة فوق الجهات اللي فيهم الظل كيف ما قلت، لان دائما المساحات اللي فيهم الظل كنعطيه واحد الانعكاس ضوئي خفيف، وكتلاحظوا كيفاش كنجر الفرشاة باش نعطيه هذه الإضاءة الخفيفة فوق لون الظل باللون الأخضر بطبيعة الحال واللون الأصفر، ونضيف كذلك اللون الأبيض باش نبين بعض الإضاءات في جوانب أخرى، وهكذا بهذه الخطوات الجميلة. كيف ما شفتوا المنظر يقترب من الاكتمال شيئا فشيئا. الآن غادي نحاول نزين هذه الغابة بجذوع رقيقة من يعني أصول هذه الجذوع، ندير فروع ديال جذوع رقيقة نحاول نشعب بها كاع الجزء العلوي باش تبان يعني مليئة وممتلئة بالجذوع وتبان كأنها غابة كثيفة، الجذوع فيها متكاثرة. لاحظوا بفرشاة لسان الطير وباللون الأسود والأحمر نحاول نوزع بعض الجذوع ونكتفي بالقليل منها فقط، يعني ما نكترش باش تبان الغابة معتدلة من ناحية الجذوع ومن ناحية الأوراق، وتبان في نفس الوقت فيها توازن لوني رائع، وحتى العناصر تكون فيها معتدلة ومناسبة. لاحظوا جذوع غندخل اللون كذلك في جذع الأشجار باش نبين عمق في الجوانب، لأن هذا اللون أسود مع اللون الأحمر، وقويت اللون الأسود هنا باش يبان لون العمق ويبان تحديد الجذوع. ولاحظوا الآن اللون كيفاش بان، كيفاش عطى لي الأشجار جذوع. مرة أخرى غنجيب اللون الأسود والأخضر باش نوزعه في مساحات اللي باقا كتبان مضيئة خاصة شيء من الظل. لاحظوا غنوزعه بشكل خفيف باش تبان بعض الضربات ديال لون الظل في الغابة، ضروري، لأن كل ما أعطيت نسبة ديال لون الظل موازية لنسبة لون الضوء كل ما كيكون المنظر منطقي وواقعي. وهذا ما أفعله في هاد الضربات اللي كتشوفوا فيها. ولا كنتوا وصلتوا معايا أحبابي حتى لهذا المستوى من الفيديو ما تنساوش الضغط على زر لايك، والإخوة اللي باقين ما اشتركوش في القناة اشتركوا إكراما للمحتوى وتشجيعا لنا لكي نستمر. لاحظوا دائما كنستمر في ضربات اللون الأخضر والأسود باش ننهي في الأخير هذا العمل الرائع اللي كيف ما شفتوا تبعتوه معايا خطوة بخطوة، وكنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه التقنيات السهلة البسيطة. ودائما أقول بأن المناظر الطبيعية لا تكتمل، أو جميع اللوحات في العالم غير مكتملة، وهنا أنا في هذه القناة كنحاول ما أمكن نعطيكم المفيد في الدروس، ما كنديرش جميع التفاصيل باش ما نرهقكمش، لأنني كنعرف بأن هناك مبتدئين وهناك أناس لا زالوا في بداية تعلمهم. كنتمنى من الله نكون يعني عطيتكم الجديد المفيد في هذا الفيديو. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله وفائدة جديدة ودرس جديد. السلام عليكم ورحمة الله.